كمين سامراء الجوي عندما أسقط صدام هيبة المقاتلات الأمريكية في الخليج. عقب حرب الخليج الثانية والتي انتهت بانسحاب الجيش العراقي من دولة الكويت، فرض التحالف الدولي الذي تقوده الولايات المتحدة الأمريكية حظرا جويا على العراق بغية إضعافه وتقويض قدراته العسكرية. وعلى أثر إقرار الحظر الجوي من قبل منظمة الأمم المتحدة في العام 1991، بدأت المقاتلات الأمريكية في منطقة الخليج العربي بتسيير دوريات جوية في أجواء العراق خشية استخدام الآخر للصواريخ البالستية في تهديد القواعد العسكرية للتحالف. كانت تلك الدوريات عبارة عن سرب من المقاتلات الأمريكية يجوب أجواء الحدود العراقية، وما إن تنتهي الدورية وتبلغ القاعدة عند عودتها حتى يتجهز سرب آخر للإقلاع وتغطية مسار الدورية السابقة. أثارت الدوريات استياء بغداد التي شلت قوتها الجوية، وصممت على توجيه ضربة انتقامية للخصم لكسب ماء الوجه أولا، ولنيل مساحة ضيقة من الحرية الجوية تتيح للعراق إعادة تموضع طائراته ضمن المطارات التي لا تزال قيد الخدمة ولم تلحق بها أضرار القصف الجوي الذي تركز إبان حرب الخليج الثانية على القواعد والمطارات الحربية. التخطيط للعملية. بناء على الأسباب السابقة، أمر الرئيس العراقي الراحل صدام حسين قائد القوات الجوية العراقية حينها اللواء مزاحم حسن التكريتي بالعمل على خطة لمواجهة الدوريات الجوية، مما دفع باللواء مزاحم للاجتماع بشكل سري مع قادة الوحدات والتشكيلات الجوية في مبنى الاحتياط التابع لقيادة القوات الجوية، ومناقشة الخطة ودراستها بشكل لا يقبل الأخطاء أو الفشل. وضعت الخطة وتوافق الجميع على استهداف الدورية الأبعد عن قاعدتها المركزية وذات المسار الأبعد والرحلة الأطول لاستغلال عامل الزمن الذي يستنفذ وقود الطائرات. كان ذلك الهدف هو الدورية التي تراقب الحدود العراقية مع إيران، وهي مؤلفة من 4 مقاتلات من طراز F-15 إيجل تقلع من قاعدة الأمير سلطان الجوية بالقرب من العاصمة السعودية الرياض. وعن تسمية العملية باسم سامراء، فقد كان من ضمن الخطة العراقية تضليل الدورية الأمريكية، لأن الطائرات العراقية بصدد تنفيذ ضربات على أهداف أرضية في منطقة سامراء، والتي من المفترض أن تحلق الطائرات العراقية لعدة دورات في المنطقة قبيل مباغتة الدورية الأمريكية. وقد أوكلت هذه المهمة إلى الطيارين العراقيين النقيب محمود عوض والنقيب محمد جاسم السامرائي، وتم إبلاغهما بكافة تفاصيل الخطة والعمل على عدة احتمالات للمواجهة والتنسيق والدعم والاستعداد لاشتباك جوي لا مجال فيه للهزيمة، وأن أمن وفضاء العراق أصبح مسؤوليتهم. تفاصيل العملية. في 30 من يناير عام 1991 كان سرب مؤلف من 4 طائرات F-15 إيجل الأمريكية بقيادة النقيب توماس ديتز كان يحلق على الحدود العراقية الإيرانية ضمن دورية روتينية. ورصد العراق انشقاق طائرتين من السرب الأمريكي غادرتا منطقة الحدود باتجاه مياه الخليج العربي لمرافقة طائرة أواكس كانت بحاجة للتزود بالوقود جوا، ويتوجب تأمين العملية لكون نقل الوقود يتطلب التحليق بسرعة منخفضة. وعندما بقيت طائرة F-15 ضمن الدورية الأولى لقائد السرب النقيب توماس ديتس والثانية لزميله النقيب روبرت هيهمان، استغل العراقيان الفرصة وأعطيت الأوامر بالتحرك الفوري، حيث خرج النقيب محمود عوض من قاعدة القادسية الجوية، في حين انطلق النقيب محمد جاسم السامرائي من قاعدة تاموز الجوية، وكلاهما يستقلان المقاتلات السوفيتية من طراز ميج 25. دخلت الطائرات العراقية مسار الدورية وبدأت بالمناورة والالتفاف على الطائرتين الأمريكيتين، حيث ظن تشكيل الدورية بأن المعركة متكافئة، حيث إن المواجهة فيها هي 2 ضد 2. وسرعان ما جرى الطيران العراقيان المقاتلات الأمريكية إلى منطقة وسط العراق والمنطقة الجوية المفتوحة في مثلث سامراء بعقوبة بغداد.
حيث يعتبر هذا المثلث ضمن السيطرة الجوية العراقية، وتغطيه منظومات الدفاع الجوي الأرضية، مما أعطى أفضلية لطائرات العراق في الانقضاض تارة وجر الطائرات الأمريكية المتتبعة إلى نطاق الدفاعات الجوية، وتارة أخرى التسلق بشكل مفاجئ لارتفاعات شاهقة لكي تستهلك الطائرات الأمريكية وقودها، الأمر الذي سينعكس سلبا في قدرتها على المناورة والتتبع والتسارع. خلال انقضاض الطائرات العراقية والتحليق على ارتفاعات منخفضة، وجهت الطائرات الأمريكية ما مجموعه 6 صواريخ جو من طراز AIM-7 تجاه طائرات الميج 25 العراقية دون أن تتمكن من إصابتها، مما يعني أن كلتا الطائرتين بقي بحوزتهما صاروخان جو فقط، ولن يتم التفريط بهما إلا في حالة واحدة، وهي أن تكون الطائرات العراقية ضمن نطاق الهدف والإصابة بنسبة 100%، مما رجح كفة المواجهة من جديد لصالح العراق. ولتشتيت انتباه طائرات العدو، كانت الطائرات العراقية تتناوب على الاعتراض، حيث يدخل أحد الطيارين في مواجهة الطائرات الأمريكية ويقدم عليها باتجاه معاكس، ثم ينعطف لتلحق به طائرات الدورية، بينما يكون الطيار العراقي الآخر قد غادر منطقة الاشتباك. وعندما كان يغادر النقيب محمود عوض منطقة الاشتباك، دخل النقيب محمد السمراء المنطقة بسرعة 1400 كيلومتر في الساعة على ارتفاع منخفض، ثم تسلق إلى ارتفاع 12 كيلومترا بعدما ألقى من طائرته خزانات الوقود الاحتياطية لتخفيف وزن الطائرة، وأطفأ أنظمة الإنذار والملاحة والرادار للتخفي قدر الإمكان. ولحق بطائرة النقيب الأمريكي روبرت هيهمان حتى أصبح على مسافة 400 متر فقط من خلفها. قام بفتح نظام الرادار والتوجيه وأغلق الهدف عليها بصاروخ R40 لم تتمكن من تفاديه، وأصابها في المحرك والجناح الأيسر. تزامنت الإصابة مع عودة طائرتي F-15 للالتحاق بالسرب، فأمرت القيادة الجوية العراقية بإنهاء الاشتباك وانسحاب طائرتي ميج 25 للهبوط العاجل في قاعدة تاموز الجوية. وعلى الرغم من الإصابة البالغة التي لحقت بإحدى طائرات F-15، إلا أنها لم تتحطم أو تسقط ضمن منطقة الاشتباك، لكنها اختفت عن أنظمة الرادار العراقية قبل عودتها باتجاه الأجواء السعودية، مما ترك علامات استفهام عديدة حول مصيرها. مصير الطائرة المصابة. في صباح اليوم التالي 31 من يناير كانون الثاني، أبلغ أحد رعاة الأغنام عن وجود حطام طائرة داخل الأراضي العراقية بنحو 8 كيلومترات قرب الحدود مع السعودية. وعندما توجهت الوحدات العسكرية العراقية والاستخبارات، تأكدوا من أن الحطام عائد للمقاتلة الأمريكية F-15. وخلال 48 ساعة متواصلة من البحث المكثف في المنطقة، لم يتم العثور على أي أثر لقائد الطائرة أو مظلته أو حتى جثته. ومع إعلان وسائل الإعلام العراقية عن النصر الذي حققه الطيار محمد السمرائي، وبث مقاطع مصورة لحطام F-15 التي كانت تروج لها الولايات المتحدة على أنها أسطورة المقاتلات الجوية، ردت قيادة القوات الأمريكية في منطقة الخليج على العراق بطلب توضيح مصير الطيار، الذي تبين لاحقا أنه قفز بمظلته من الطائرة قبيل ارتطامها بالأرض، ودخل الأراضي السعودية متخفيا لعدة أيام إلى حين تأكده أنه ضمن الأراضي السعودية، والتي ساعدته بالعودة إلى قاعدة الأمير سلطان الجوية. نتائج العملية. من الجانب العراقي، حققت العملية نصرا متميزا في ظل تفاوت القدرات الجوية بين جيش متهالك وبين 3 جيوش عظمى هي الولايات المتحدة الأمريكية وبريطانيا وفرنسا. كما حققت الغاية المرجوة، وهي زوال الخطر الجوي لفترة محدودة تمكن العراق من خلاله من تأمين ما تبقى من طائراته ضمن المطارات المحصنة بمنظومات الدفاع الجوية، كما نقل بطاريات الصواريخ البالستية إلى ذات المنطقة. وعلى الرغم من خسارة الجانب الأمريكي أحد طائراته وخلق بلبلة في صفوف الطيارين المشاركين في الدوريات الجوية، وإسقاط الدعاية الأمريكية التي تقول إن الطيار الأمريكي لا يقهر،
فإن الولايات المتحدة كسبت درسا جديدا في استراتيجيات الاشتباك الجوي، وأعادت تأهيل طياريها للتعامل بشكل أفضل عند مواجهة الكمائن الجوية. وأنت عزيزي المشاهد، ما رأيك بخطة الكمين الجوي؟ وهل كانت ميغ 25 لتتفوق على F-15 لو أن المواجهة حصلت في غير تلك الظروف؟ وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.